الجزائر وبالرغم من تراجع احتياطيات الصرف من العملة الصعبة إلى حدود 44 مليار دولار سنة 2021 بعد ما كانت في حدود 200 مليار دولار سنة 2013. عجز في الموازنة وانكماش اقتصادي كبير وصل إلى ناقص 10% في فترة كورونا، انخفاض لأسعار المحروقات في تلك الفترة، زيادة الاستهلاك الداخلي للجزائر من الغاز الذي وصل إلى نصف الكمية المنتجة الإجمالية، الحراك والاضطرابات السياسية التي تبعته. بالرغم من كل هذه المعطيات التي نستطيع أن نعتبرها معطيات سلبية في تلك الفترة، إلا أن الجزائر لم تتجه إلى الاستدانة الخارجية. فكيف ذلك؟ في الفيديو هذا اللي ننصحكم تتابعوه حتى للنهاية باش تكون عندكم صورة أدق وأكثر شمولية حول الموضوع. راح نتطرق إلى مفهوم الدين بشكل عام، راح نتطرق إلى الفرق بين الدين الداخلي والدين الخارجي، راح نتكلم باختصار على فنزويلا كمثال لمشاكل تراكم الديون الداخلية والطيبعة، راح نتكلم على مصر باختصار كمثال على مشاكل ارتفاع التكلفة على الديون الخارجية خاصة قصيرة الأجل. سوف أتكلم على الجزائر والسياسات النقدية والمالية اللي اعتمدت عليها، اللي جنبتها الاستدانة الخارجية، إيجابيات وسلبيات هذه السياسة، التحديات اللي مقبلة عليها الجزائر من هذا الجانب، وحلول أو خيارات ممكن أن تتخذها الجزائر من أجل وضعية مالية أكثر اتساعا، أو وضعية مالية أكثر راحة إن صح التعبير للجزائر مستقبلا. الدين الحكومي بكل بساطة هو دين تلجأ له الحكومات من أجل تغطية العجز الناتج على ارتفاع النفقات مقابل الإيرادات. بمعنى آخر أنه عندما تتجاوز النفقات الإيرادات في دولة معينة خلال سنة معينة، تلجأ الحكومة للاستدانة من أجل تغطية ذلك الهامش أو ذلك الفرق. مثلا شخص ينفق على أسرة، الدخل تاعو 5 ملايين سنتيم، نفقاته 5 ملايين سنتيم، هنا راهو في وضع طبيعي وعادي. لو ترتفع النفقات تاعو مليون سنتيم أو ينخفض الدخل تاعو مليون سنتيم، هنا سيحتاج للاستدانة، يعني يحتاج الدين يكردي من أجل أنه يغطي النفقات الأساسية تاعو المقدرة ب5 ملايين سنتيم. الحكومة في حالة العجز لديها خيارين: دين داخلي أو دين خارجي، أو تضطر إلى أنها تلجأ إلى الدين الداخلي والدين الخارجي مع بعض، يعني استدانة داخلية مع استدانة خارجية. الدين الداخلي ببساطة هو الدين اللي يكون مصدره داخل الدولة محلي، سواء كانوا أفراد مقيمين، سواء شركات، سواء البنوك التجارية المحلية الموجودة في تلك الدولة، بالإضافة أيضا إلى البنك المركزي. على الغالب خاصة في الدول اللي عندها سوق مالي ونقدي متقدم أو متطور، تقوم الحكومة عن طريق سندات الخزينة بالاستدانة من السوق الثانوية والسوق ما بين البنوك، وتطرح السندات تاعها للبيع ويشتروها الأفراد، المؤسسات المالية، المستثمرين، وهكذا تستطيع أن تمول النفقات تاعها اللي تتعدى الإيرادات اللي أغلبها مصدرها الضرائب. في الكثير من الدول اللي عندهم مشاكل في سوقهم النقدي والمالي، ولا عندهم سوق سندات راكد أو أقل نشاطا، تلجأ هذه الدول إلى الاستدانة مباشرة من البنك المركزي. بمعنى آخر أنه تقدم الحكومة عن طريق الخزينة العمومية سندات للبنك المركزي كضمان للدين، في المقابل البنك المركزي يفتح حساب جاري للخزينة العمومية بنفس قيمة تلك السندات، يعني رصيد الحساب الجاري هذاك يحمل قيمة السندات اللي راح يحتفظ بها كضمان على استرداد الدين. وأيضا الدين هذا يكون بطبيعة الحال مصحوب بسعر فائدة. هذه العملية هي طيبعة بدون مقابل، يعني زيادة للكتلة النقدية في الاقتصاد دون مقابل. بعد مرحلة ولا أثناء تسديد الدين يتم السحب التدريجي للكتلة النقدية هذه الزائدة في الاقتصاد، يعني الحكومة تلجأ إلى تخفيض القدرة الشرائية بطريقة غير مباشرة، أو تخفيض قيمة النقود اللي يحملوها الأفراد من أجل أنها تضمن أنها تكمل النفقات تاعها. وعلى الغالب الأمر هذا أسهل من أنها تعجز أساسا
في تغطية النفقات تاعها اللي خاصة بالميزانية السنوية. لما يكون كاين عجز على السداد اللي يخلي الديون هذه تتراكم أو إعادة التمويل، بمعنى آخر أنه الحكومة الخزينة العمومية تتحصل على قرض آخر من أجل تغطية القرض السابق أو تغيير في الأقساط أو الفائدة وما إلى ذلك. هذا اللي يخلي الدين الداخلي في دولة معينة يتراكم، حتى ولو أن العجز الحكومي لا يزيد بنسبة كبيرة. العملية هذه يطلق عليها التمويل الغير تقليدي، لأنه في الحالة العادية الخزينة أو الحكومة عن طريق الخزينة العمومية تلجأ مباشرة إلى سوق ما بين البنوك وتطرح السندات تاعها للبيع مقابل الحصول على دين. أما غير ذلك فيعتبر تمويل غير تقليدي، ولجأت إليه الكثير من الدول خاصة بعد 2008 والأزمة الاقتصادية العالمية. للعلم أن اليابان هي أول دولة اعتمدت على هذا النوع من التمويل اللي هو التمويل الغير تقليدي. اليوم تقريبا راه موجود في أغلب دول العالم. فنزويلا هي أفضل مثال حول مشاكل تراكم الدين الداخلي ومشاكل الإفراط في اللجوء إلى التمويل الغير تقليدي، يعني اللجوء إلى البنك المركزي من أجل الطباعة لتغطية العجز. التضخم في فنزويلا وصل سنة 2018 إلى تقريبا 63 ألف بالمئة، وهي بطبيعة الحال قيمة تقريبية، لأن أساس الحكومة الفنزويلية توقفت على عرض بيانات معدلات التضخم ودخلت الدولة في حالة أزمة وفي حالة طوارئ. هناك مؤشر اللي قامت بإصداره مجلة بلومبرغ الاقتصادية اللي هو مؤشر فنزويلان كوفي كون ليتشي اندكس. المؤشر هذا هو مؤشر يتبع السعر والارتفاع في سعر كوب من القهوة في فنزويلا، وعلى أساسه يقيس القيمة التقديرية لمعدلات التضخم بهذا البلد. الدين الخارجي في حالة العجز، وركزوا مليح على عبارة في حالة العجز، لأن الدين الخارجي في حالة العجز والاضطرار من أجل تغطية النفقات الضرورية هو ليس نفس الدين الخارجي اللي موجود عند دول مثل الصين، أمريكا، اليابان اللي تجاوز 250%، اللي يعتبر على الغالب دين يدخل في الاستثمار في حد ذاته، والعائد عليه يكون على الغالب أكثر أصلا من الفوائد المقدمة من أجل هذا الدين، اللي يخلي الاستدامة تاعو كبيرة. الدين الخارجي في حالة العجز هو لجوء دولة معينة إلى الاستدانة الخارجية من أجل تغطية العجز في النفقات تاعها، بمعنى آخر تغطية العجز في النفقات اللي تتجاوز الإيرادات اللي أغلبها من الضرائب. الاستدانة الخارجية تكون من البنوك الدولية والمؤسسات الدولية، صندوق النقد الدولي، البنك الدولي، نوادي الإقراض اللي معروفين مثلا. ويصطحب عملية الاستدانة هذه شروط، أهمها هي تخفيض قيمة العملة. أيضا والأكثر من هذا أنهم يتدخلوا حتى في السياسة الاقتصادية والاجتماعية العامة، مثلا توصيات بتحرير السوق، رفع الدعم الاجتماعي. النتائج على الغالب تاع الشروط هذه والسياسات هذه تكون فقر أكبر للأسف للأفراد اللي يعيشوا في الدول اللي تلجأ للاستدانة. والأكثر من هذا بعض الدول تلجأ أو تضطر إلى أنها تبيع شركات وطنية وحصص كبيرة من الشركات هذه بأسعار أقل في الحقيقة من قيمتها السوقية الحقيقية. مصر مثال على دولة اللي لجأت للاستدانة الخارجية واللي ارتفعت التكلفة على الدين تاعها خاصة قصير الأجل بنسبة كبيرة. مصر الدين العام تاعها حاليا، يعني الدين الداخلي زي الدين الخارجي، وصل إلى 95% من الناتج المحلي الإجمالي، تقريبا راهم في حدود 400 مليار دولار. 45% من الدين هذا أو 45% من الناتج المحلي الإجمالي في الحقيقة هو دين خارجي، يعني تقريبا 170 مليار دولار. الخدمة على الدين فقط لسنة المتوقعة لسنة 2024، الخدمة على الدين هي التكاليف الدين في حد ذاته، يعني أقساط زائد الفوائد، وصلت ولا متوقع أن تصل إلى حدود 29 مليار دولار. يعني نحن نتحدث على ثلثي إيرادات مصر أو إيرادات الميزانية المصرية من الضرائب،
تذهب إلى تغطية خدمة الدين في حد ذاتها. وتخيلوا معايا واش معناتها الرقم هذا، بمعنى آخر أنه جزء كبير من النفقات اللي من المفروض تروح للدعم الاجتماعي، للصحة، للسكن، جزء كبير منها في الحقيقة يذهب إلى خدمة الدين. وهذا اللي يخلي المجتمع المصري تحت ضغط أكبر وتحت مشاكل اجتماعية إن صح التعبير أكبر حتى من قبل الاستدانة في حد ذاتها. مانيش راح نتوسع بزاف في أزمة الديون المصرية، ربما راح ندير عليها فيديو في المستقبل. الجزائر من أجل مواجهة الأزمة المالية والعجز في الميزانية، بالإضافة إلى تراجع احتياطاتها من الصرف بعد تراجع أسعار المحروقات ابتداء من سنة 2013 حتى تقريبا سنة 2020، لجأت إلى الاستدانة الداخلية بالإضافة إلى تقييد الاستيراد ومحاولة تنويع الصادرات تاعها خارج المحروقات. بالجزائر هناك صندوق يطلق عليه صندوق ضبط الإيرادات، واللي مصدر التمويل تاعو، مصدر الرصيد تاعو إن صح التعبير، هو الفائض في الجباية البترولية. في الجزائر اللي يطلعوا على قانون الميزانية ومشروع قانون الميزانية راح يلقاو السعر المرجعي وسعر السوق المتوقع اللي يبنيو عليه الميزانية. الفرق بين السعر المرجعي وسعر السوق الحقيقي وغير المتوقع هذا راح يروح لصندوق ضبط الإيرادات. يعني مثلا في آخر سنة كان السعر المرجعي 60 دولار، السعر السوق المتوقع أثناء مشروع قانون الميزانية في حدود 70 دولار، أما السعر الحقيقي في نهاية سنة 2023 كان في حدود 86 أعتقد 87 دولار. هذا اللي يخلي لهذا الصندوق مصادر تمويل ويخلي الرصيد تاعو يرتفع. بعد تراجع أسعار المحروقات ابتداء من سنة 2013 بدأ الرصيد تاع الصندوق هذا ينخفض تقريبا لانتهى يعني في بداية سنة 2017، وانخفض بدرجة كبيرة وبقيمة كبيرة، اللي خلى في تلك الفترة الحكومة تعتمد التمويل الغير تقليدي عن طريق تعديل قانون النقد والقرض. كان هذا سنة 2017، ومنذ ذلك الوقت بدأت اعتماد صيغة التمويل الغير تقليدي، يعني أن الخزينة العمومية تلجأ مباشرة إلى البنك المركزي من أجل تغطية العجز في الميزانية تاعها. التمويل هذا هو زيادة للكتلة النقدية في الاقتصاد دون مقابل، هذا اللي راح يرفع الأسعار وراح ينقص القيمة تاع النقود الموجودة لدى الأفراد. يعني هو بطريقة غير مباشرة امتصاص للأزمة عن طريق توزيعها على المجتمع بطريقة ذكية عن طريق التمويل الغير التقليدي، ثم بداية سحب الكتلة النقدية هذه من الاقتصاد بعد ما ترجع أسعار المحروقات لمستويات جيدة، اللي يخلي صندوق ضبط الإيرادات ترتفع القيمة تاعو والاعتماد عليه من أجل بداية تسديد الدين هذا. في الكثير من الأحيان الدين هذا كله لا يسدد كما قلت في بداية الفيديو، هذا راح يأثر على ارتفاع الدين الداخلي للدولة، وهذا يكون عن طريق برامج إعادة التمويل. في الجزائر مثلا في سنة 2021 تم إصدار قرار من طرف البنك المركزي اللي أطر ولا اللي برمج عملية إعادة التمويل هذه، واللي يحدد السقف تاعها. إعادة التمويل هو تمويل جديد في حالة عدم القدرة السداد على الدين، يعني بعبارة أخرى هو دين جديد من أجل تغطية الدين القديم، ويقدر يكون تعديل في الأقساط أو في أسعار الفائدة حسب البيانات اللي وفرها البنك المركزي. بالمناسبة أنا نعتمد في الفيديوهات تاعي على المعلومات أو البيانات والإحصائيات المفتوحة للجميع، يعني public، يعني ماشي confidential. رايحين تلقاو المصادر هذه في كل فيديو اللي نطرق ليها في الوصف الخاص به. حسب البيانات هذه عندنا ارتفاع ملحوظ وسريع في M1 زائد M2 ابتداء من سنة 2017، بالرغم من أنه في تلك الفترة كان النمو الاقتصادي بطيء لأن أسعار المحروقات لم تتعافى بعد. يعني هذا راح يخلينا نعرفوا أنه كاين ضخ للكتلة النقدية في الاقتصاد دون مقابل في تلك الفترة بعد إصدار القرار تاع التمويل الغير تقليدي، يعني لجوء الخزينة العمومية إلى البنك المركزي من أجل الاستدانة.
M1 هي الكتلة النقدية على شكل نقود بالإضافة إلى الحسابات الجارية. M2 هي M1 زائد الودائع لأجل، اللي على الغالب تكون السيولة عليها عالية، يعني الودائع لأجل على المدى القصير مثلا سنة. نقدروا نشوفوا في الصورة هذه أنه الدين العام الحكومي بدأ في الارتفاع في تلك الفترة، بالإضافة إلى تراجع كبير في احتياطيات الصرف بالجزائر نتيجة لانخفاض أسعار المحروقات اللي بدأت تتعافى ابتداء من سنة 2021. هذا راجع إلى ارتفاع أسعار المحروقات مجددا في الأسواق الدولية، وأيضا تقييد الاستيراد، بالإضافة إلى تنويع نوعا ما للصادرات اللي ما زال تأثيرها حتى الآن قليل، باعتبار أنه حتى اليوم 85% على الأقل من صادرات الجزائر محروقات. ولازم نفرقوا هنايا بين صادرات الجزائر وبين الميزانية. تقريبا 42-43% من إيرادات الجزائر في الميزانية محروقات، ولكن 85% من صادرات الجزائر محروقات، وهذا اللي يخلي الجزائر دوما تحت ضغط العملة الصعبة واحتياطاتها من العملة الصعبة، اللي يخليها تفرض قيود على الاستيراد لما ينخفض قيمة احتياطيات الصرف اللي حاليا راهو في حدود 71-72 مليار دولار، وهي قيمة مقبولة نوعا ما. حسب تقرير صندوق النقد الدولي، الانخفاض في الدين العام للجزائر بدأ سنة 2021، يعني تراجع للدين العام في الجزائر. هذا نتيجة لتقلص العجز في الميزانية، وأيضا بداية تسديد الدين في حد ذاته. راح تلاحظوها في المنحنى البياني بكلمة amortization، اللي هي تسديد الدين، يعني استهلاك الدين إن صح التعبير. هذا التسديد اللي يخلي الدين العام يبدأ في الانخفاض. للعلم أنه هذا راجع إلى بداية ارتفاع أسعار المحروقات في الجزائر، ومنه بداية ارتفاع رصيد صندوق ضبط الإيرادات. حتى وزير المالية في مشروع قانون الميزانية لسنة 2023 نتذكر تحدث أنهم سيلجؤون إلى صندوق ضبط الإيرادات من أجل تغطية جزء كبير من العجز المتوقع في قانون الميزانية، أعتقد لسنة 2023 وسنة 2024. خيار هذا المعتمد جنب الجزائر الاستدانة الخارجية، واللي خلاها غير مضطرة لدفع تكاليف كبيرة على الدين، خاصة بعد ارتفاع سعر صرف الدولار ورفع أسعار الفائدة من طرف الفيدرالي الأمريكي بأمريكا. أيضا ضغط أقل على الدينار الجزائري. تجنبنا معدلات التضخم راح تكون أكبر من معدلات التضخم الحالية. لو نشوفوا مثلا مصر، تقريبا معدل التضخم حاليا جاوزت 32%. الحكومة استطاعت الحفاظ على سياستها الإنفاقية ولا سياستها المالية التوسعية، اللي حسب التصريحات من الهدف منها هو تشجيع الاستثمار ومواجهة الانكماش الاقتصادي الكبير اللي كان بعد فترة كورونا. ما كانش توصيات ولا شروط مفروضة على الجزائر إن صح التعبير. تقريبا يعني الكثير من الفوائد عن طريق الاعتماد على السياسة هذه. في المقابل الحفاظ على احتياطيات الصرف لن يكون بالتمويل الداخلي مثلا، أو تغطية العجز في احتياطي الصرف إن صح التعبير. هذا اللي يخلي الخيار الوحيد هو الاستدانة، وسياسة تقييد الاستيراد في الحقيقة الهدف منها الحفاظ على هذه الاحتياطات حتى لا تلجأ الجزائر إلى الاستدانة الخارجية، بما أن الخيار السياسي في الجزائر يتجنب دوما الاستدانة الخارجية. تقييد الاستيراد والسياسة هذه باتجاه الاستيراد سمحت لاحتياطي الصرف أنه يصمد حتى ولو وصل ل 44 مليار دولار سنة 2021، وهي قيمة لا تغطي إلا تقريبا سنة من الاستيراد للجزائر. يعني الأموال الصعبة اللي يحتاجوها المستوردين من أجل إدخال السلع إلى الجزائر، القيمة هذه اللي هي 44 مليار دولار في الحقيقة تغطي فقط سنة، وهذا يعني انخفاض كبير. وأنا دوما نقولها أنه الناس اللي مشرفين على السياسة النقدية والمالية في الجزائر نجحوا في تسيير الأزمة، وبطبيعة الحال ما نقدروش نقولوا إنجاز، لأنه تسيير الأزمات هو تسيير للأزمة، هو نجاح، يعني أمر معقول مقبول ونجاح وعمل، يعني قاموا بدورهم. ولكن الإنجاز في الحقيقة هو إصلاحات أعمق، إصلاح على السوق النقدي في الجزائر، سوق السندات،
تغيير وسائل التمويل أو إن صح التعبير الخروج من القروض والتوجه إلى وسائل تمويل واحدة أخرى، إدخال الأموال اللي موجودة في السوق الموازية إلى الاقتصاد الرسمي سواء عن طريق إصلاحات بنكية واستهداف البنوك للأموال هذه، أو عن طريق فتح فرص استثمار للأموال اللي موجودة ولا تزال موجودة حاليا في السوق الموازية. على العموم كاينة تسيير للأزمة بطريقة جيدة، ولكن السياسات الاستباقية للأسف ما زلنا بعاد عليها، خاصة وأنه كاين إرادة سياسية من أجل التوجه نحو الصناعة، تطوير قطاع الزراعة، تطوير القطاع الخاص، يعني تنويع حتى الصادرات الجزائرية خارج المحروقات. على العموم المجتمع الجزائري في الحقيقة تحمل جزء كبير من التكلفة تاع الأزمة المالية ولا الضيق المالي اللي مرت به الجزائر، خاصة في فترة كورونا، واللي ما زالت آثاره الآن، واللي ما زال ربما سنقع فيه مستقبلا لو لم نذهب إلى حلول أو إجراءات أكثر عمقا من أجل الخروج من مشاكل الريع والارتباط بالمحروقات والتقلبات تاع أسعار المحروقات في النهاية في الأسواق الدولية. تحمل تكاليف الأزمة هذه نقدروا نشوفوا في انخفاض القدرة الشرائية، الندرة في بعض المنتجات خاصة منها المستوردة. على العموم الوضع الاجتماعي في الجزائر تراجع حقيقة. لماذا؟ لأنه وببساطة هناك ضيق مالي، هناك أزمة، هناك انخفاض لإيرادات الجزائر في تلك الفترة اللي لازم المجتمع في النهاية يدفع الفاتورة تاعها، خاصة في إطار اقتصاد لا يزال يعتمد على التمويل الحكومي وعلى القطاع العام بدرجة كبيرة، تردي أيضا في الخدمات العمومية. وبالرغم من التعافي مؤخرا إلا أن آثار التضخم لا تزال، وتوقعات صندوق النقد الدولي أن التضخم لن ينخفض إلا إلى 7.2% أعتقد السنة هذه اللي هي سنة 2024، لأنه سحب الكتلة النقدية في الاقتصاد يتم، نعم هناك بداية السحب ولكن بوتيرة أقل. بالمناسبة اللي يحب يرجع لتقرير صندوق النقد الدولي راح يلقاه بعد نهاية الفيديو هذا، راح تلقاوه على الجانب يعني، وتضغطوا مباشرة يديكم لقراءة تاعي لتقرير صندوق النقد الدولي حول الاقتصاد الجزائري حاليا أو التوقعات للسنوات المقبلة. لذلك هناك الكثير من التحديات اللي بانتظار الاقتصاد الجزائري، خاصة أنه ما زالت صادراتنا خارج قطاع المحروقات لا تتعدى تقريبا 15%. أيضا الأسعار المتوقعة للبترول في ثلاث سنوات 4 سنوات القادمة لن تتعدى 90 دولار. يعني لا، قد يكون مستقبلا هناك ضغط على صندوق ضبط الإيرادات اللي يخلي من المتوقع أنه ابتداء من سنة 2025 بداية ارتفاع الدين العام في الجزائر بالمعطيات الحالية، معدلات التضخم ولا يزال انخفاض تدريجي ومستمر للقدرة الشرائية في الجزائر. هذا اللي يخلي الاقتصاد الجزائري أمام تحديات كبيرة مستقبلا. يجب إعادة النظر في الميزانية في حد ذاتها وترشيد سياسة الإنفاق، خاصة فيما يخص الدعم الاجتماعي. يجب أن يكون دعم اجتماعي موجه، من غير معقول دولة تمول ميزانيتها بالعجز تقوم بدعم البنزين لجان شاب صغير يروح للجامعة يضراقي في وحدة. يعني هذا أنا بالنسبة لي وجنون يعني وسوء تسيير كبير. يجب أن تكون إرادة سياسية حقيقية وقرارات جريئة باش يتم توجيه الدعم، وهذا لن يحدث إلا بالرقمنة في القطاعات الحساسة. نفس الشيء بالنسبة لقطاع الزراعة، نفس الشيء بالنسبة لقطاع عفوا الصناعة. يعني الرقمنة راح تخلينا نقدروا نعرفوا نسبة الإدماج الحقيقية، الدعم تاع الدولة وين راه يروح، والنتائج تاع الدعم هذا في الحقيقة وين راهي. هذا اللي يخلي كاين إرشاد في النفقات، وفي المقابل كاين عائد ونتيجة وراء هذا الدعم اللي هو في النهاية أموال الجزائريين لأموال دافعي الضرائب إن صح التعبير. نفس الشيء بالنسبة للإصلاحات البنكية، التمويل خارج القروض أو التمويل يعني عن طريق مثلا اللجوء الحكومة إلى البنك المركزي. يجب أن يكون سوق سندات أكثر نشاطا. لازم أيضا تنويع الاستثمارات المالية في الجزائر، وتكون كاينة بورصة نشيطة مستقبلا في الجزائر باش نقدروا نزيدوا قدراتنا في تمويل الأنشطة الاقتصادية تاعنا. فتح المجال للأموال الموجودة في الاقتصاد الموازي باش تدخل
الى الاقتصاد الرسمي، وهذا ينعكس على الايرادات تاع الدوله من الضرائب ايجابا، ويزيد لنا قدراتنا في الانفاق خارج العجز. الاشكال اليوم مثلا أن زياده الانفاق لا يقابله زياده في الايرادات العاديه خارج الجبايه البتروليه للدوله. الكثير من الاصلاحات اللي لازم تكون انعكاس للسياسات الاستباقية وليست سير الأزمة. في النهاية شكرا للناس اللي تبعوا الفيديو هذا معنا للنهاية، خلوا إعجاب على الفيديو، يعطيكم الصحة ونتلاقاو في فيديو واحد آخر.